السلام عليكم، اهلا بيكم ومرحبا في موضوع جديد مهم. بتجيلنا اسئله كتيره جدا بنختار منها اهم الاسئله وبنجاوب لكم عليها. موضوعنا النهارده هو يا دكتور ما ينفعش نعمل عمليه الشخير ولا اي عمليه بالبنج الموضعي؟ طبعا ممكن، اي عمليه ممكن، كتير جدا من العمليات بالذات في الانف وبالذات في الحلق ممكن تتعمل ببنج موضعي. طب ليه يا دكتور انت دايما مع ان العمليه بتعمل بنج موضعي بتفضل البنج الكلي؟ الحقيقه فكره البنج الموضعي لازم تعرفوا يعني ايه الاول. بنج موضعي، بنج موضعي ده عباره عن يا اما رش بخ، يعني حاجه سبراي بتتحط، يا اما بتتعمل بالحق، بنحقن المكان اللي احنا عايزين نبنجه بنج موضعي او بنج، وبعدين نبتدي نشتغل فيه. زي ايه مثلا؟ زي مثلا عمليات الانف، زي الحاجز الانفي، زي الغضاريف، زي اللحميات. كل ده ممكن جدا ان احنا نبنج الجزء اللي احنا عايزين نعمل فيه العمليه ونبتدي نعملها بالجراحه عادي جدا. وكذلك برضو في الحلق ممكن نعمل نخدر المنطقه بتاعه الحلق ونعمل عمليه بالبنج الموضعي. الله، طب ما الدنيا حلوه يا دكتور، طب ما تعملي لنا العمليات كلها بالبنج الموضعي واحنا صاحيين كده والدنيا تبقى سهله جدا. طب ما تيجي كده نتخيل مع بعض ان احنا بنعمل عمليه بالبنج الموضعي. هنقول مثلا عمليه في الانف زي مثلا الحاجز الانفي، ادينا للعيان البخ بتاعه والسبراي، وادينا له بالكم حقنه في مناخيره بابره كده خفيفه بسيطه، والعيان مناخيره مش حاسس بيها وابتدينا نشتغل. طيب تخيلوا كده انتوا بقوا معايا، العيان قاعد وصاحي مفتح عينيه وسامعنا جوه اوضه العمليات واحنا قاعدين شغالين. طبعا مفتح عينيه هيبص يلاقي مثلا دم نزل من مناخيره واحنا قاعدين نشفط، وجيب لي قطنه وجيب لي شاش وهكذا. طيب ماشي، اهو قاعد متحمل. طيب اديني المقص، اديني الارتري، اديني اللي مش عارف ايه، برضه قاعد وسامع حاجات غريبه من حواليه. طب خليك انت كده مكاني. طبعا احنا في حالات قليله بنستخدم الشاكوش في الانف. ايه ده يا دكتور، معقوله؟ ما بنتكلم بصراحه طبعا. تخيل بقى حضرتك لو متبنك كده بنج موضعي وقاعد ومفتح عينيك، وانا بقول للمساعد بتاعي لو سمحت يا دكتور اديني الشاكوش. ايه ده؟ بصراحه يعني انا لو من العيان هروح سايب اوضه العمليات وخارج وسايب الدكتور بالعمليه بالتخدير بكل حاجه. ده في عمليات الانف. طب تعالوا بقى في عمليات الحلق. عمليات الحلق الحقيقه لو مثلا لوز، لو سقف حلق كتير جدا، هل يمكن تحمل المريض ان هو يقعد فاتح بقه مثلا لمده ربع ساعه؟ ده مش بس فاتح بقه، ده فاتح بقه وشويه يحصل ان هو عايز يرجع، شويه يحصل ان هو عايز يتنفس، شويه عايز ان شويه دم وشويه لعاب نزلوا في حلقه وابتدى يكح، وشويه النفس ابتدى يقف عنده. كل الكلام ده ممكن يحصل اثناء عمليات الحلق. طيب يعني لو انا بسال بقى دكتور التخدير مثلا والعيان نايم قدامي، يا دكتور انا طبعا بحب دايما مع دكتور التخدير ان احنا زي ما بيقولوا نبقى تيم ورك مع بعض. انا صاحي جدا لكل حاجه، فبقول له يا دكتور انا حاسس ان الضغط اترفع. يعني لو العيان قاعد تحت ايدي الحقيقه وهو صاحي وسمع ان انا بقول دكتور التخدير انا حاسس يا دكتور الضغط اترفع شويه، اكيد ضغطه هيترفع من غير ما يبقى غصب عنه، لانه ابتدى يخش في ستريس. اكيد العيان لو سمع كده ضغطه هيترفع لوحده. طيب لكن خلينا نقول بصراحه كل اللي انا قلته دون، عشان كده انا بفضل طبعا البنج الكلي. لكن هذا لا يمنع ان البنج الموضعي بنستخدمه في حالات مش قليله سواء في الانف او الحلق. يعني مثلا عيان بغضروف، والغضروف ده يعني بيبقى من الحاجات الى حد ما سهله وتخديره سهل سواء بالسبراي او باي حاجه، وكمان وقته بيبقى قليل، وكمان النزيف فيه بيبقى قليل، وكمان استخدام الاجهزه بتاعته بيبقى الى حد ما قليل، فممكن نعمله بالبنج الموضعي زي الكوبليشن وبالبنج الموضعي. طب عمليات الحلق زي سقف الحلق واللهايه، لو عيان جالي بلهايه طويله جدا وكتير جدا، عيانين بيجي لي اللهايه بتاعتهم بتاعت 4 سم 4 سم، ده ما دخلوش عمليات وبنج، كل ده بعملها له برشه بنج موضعي وبالكوبليشن بشيلها له تقريبا في دقيقتين او 3 دقائق.
مهم جدا ان انتوا تعرفوا ان البنج الموضعي مريح جدا للطبيب ومريح جدا للمريض، ان هو بيريحني وانا بشتغل وبيريح المريض، ولا في ستريس ولا في تعب ولا في الم ولا في بيشوف ولا بيبقى حاسس باي حاجه، وده طبعا بيريح المريض جدا. بيريح الطبيب ان انا ببقى شغال براحتي، مفيش ستريس، مفيش قلق من العيان، ما بيتحركش. وكمان الوقت مهم جدا. العيانين اللي بنستخدم فيهم البنج الموضعي وبيبقى هو قلقان بيطولوا معانا جدا. العمليه اللي ممكن تاخد مثلا 10 دقايق ممكن اقعد فيها ساعه. حقيقه موضوع مهم جدا، ويا رب اكون بجاوب لكم على الاسئله اللي دايما بتدور في ذهنكم. وزي ما دايما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.